السلام عليكم يا اخوانا، تعالوا اقول لكم على قصة جميلة للتوأم الدكاترة اولاد الحج عبادة، واللي يعني انا بحبهم واعزهم لله في الله على الرغم من عدم اختلاطي بهم كثير. مبدئيا يا اخوة، دول واحد اسمه حسن والتاني اسمه حسين، ولاد مين؟ الحج عبادة. واحد فيهم دكتور أسنان والتاني دكتور طبيب أطفال. مين فيهم دكتور الأطفال ومين فيهم دكتور الأسنان أنا ما بعرفش، وهم توأم متماثل تقريبا، أنا ما بعرفش حتى أفرقهم عن بعض. إيه قصتهم دول بقى؟ سبحان الله، لما تيجي تشوف كده تسمع عنهم في بداية حياتهم تعرف إن والدهم كان صاحب حالة مادية تحت المتوسط، مع احترامي للجماعة العجلاتية وكده، ولكن كان عجلاتي، كان على راجل على كده خالص. وتفهم من كده شوف كيف كانت العزيمة ان يطلع اتنين اطباء، واحد فيهم اسنان والتاني فيهم طبيب بشري. مش كده وبس، ده الدكاترة الحلوين دول كانوا مجتهدين وما استسلموش للواقع. انت عندك اب مش مستسلم وبيقول انا على الرغم حالتي المادية دي أنا هبذل قصارى جهدي وهشتغل بدل الساعة ساعتين ومش هاخد أجازات في سبيل أعلم ولادي، والناس تعرف اللي هي أولادها كانوا بيدرسوا طب قد كيف المصاريف اللي بيصرفوها في الكتب، والدكاترة اللي بتطلب كتب حسبي الله ونعم الوكيل يقول لك أنا ما هعترفش غير من الكتب بتاعت القسم، يقول لك لازم أن تاخدها. أحيانا والله كنا نشتري كتب ونرميها ونجيب كتب من بره، مش مسامحهم. طيب، وإن جانب الطلاب نفسهم الدكتور حسن وحسين هم ما استسلموش برضه لأرض الواقع، وقالوا احنا برضه شايفين ابونا بيعمل معانا كده، احنا مش هنخيب ظن فيه. والتنافس اللي كان بينهم اللي ولد ان هم التنين يختاروا يختاروا تخصص طبي، يدلل لك ان كان في تنافس بينهم اكيد، وكان في تعاون اكيد وتنافس كل هذه معاني جميلة بين الإخوة، اللي هو أنا عاوز أقول الإخوة اللي بينكفوا في بعضهم، الإخوة اللي هم ما بيحبوش بعضهم، الإخوة اللي بيتعرقوا على الميراث. شوف دولة بالحال اللي هي كانت معاهم الحال الضعيفة المادية والمتوسطة وكده، كان إيه الوضع بتاعهم. الدكتور بتاع الأسنان اللي فيهم اللي أنا معرفوش حسن ولا حسين، وصلني من جدي فؤاد الله يرحمه، كان قاعد مع كان يصلي الفجر مع بعض. شوف كان يصلي الفجر الدكتور حسن وحسين، وانا جدي ما كانش يسيب صلاه الفجر بفضل من الله عز وجل، الله يرحمك يا رب جدي. كان بعد الصلاه كده طلعوا مع بعض، فجدي قال للدكتور انا مش عارف عندي مشكله كده، فقال له لا انا دكتور اسنان. قال له انت خلطت بيني وبين اخويا بتاع الاسنان ده كليه لوحده يا حاج فؤاد. فهنا احترام التخصص، وهنا التواضع، ان هو يقابل حد من العامة ويقعد معاه في الشارع. بنشوف الكلام ده احنا الاطباء. انا عاوز رسالتي للاطباء اللي هم الدكتور راح والدكتور جاي وما شايفش حد قدامه ده. شوف الدكتور حسن والدكتور حسين بيعملوا ايه بعد الصلاه، بيجتمعوا ويقعدوا مع الناس وينزلوا مستواهم ويجاوبوا على اسئلتهم، وما بيبصوا لهمش بعين فوق ولا بتاع. التواضع يا اخوانا. فجدي اللي هو طبعا كان استاذ الاساتذه طبعا جدي فؤاد الله يرحمه، ولكن راجل كبير في السن، كان معدي ال80 مثلا ولا ال70. بدل ما يقول له تعالى وروح ويجي يقعد معاه ويقول له قال له انا مش تخصصي، تمام. فاحترم التخصص وبعد الصلاة تاني وقال له ده انت خلطت بيني وبين اخويا، وانت ممكن تسأل اخويا في الموضوع ده. مرة كنت انا على الرصيف، كنت تقريبا في اولى طب رايح ازهر اسيوط، مش فاكر في اولى ولا تانية، وقابلت الدكتور فيهم اللي هو بيحضر كان اطفال، بيحضر ماجستير في الاطفال، واللي هو انا مش عارفه حسن ولا حسين. الدكتور ده طبعا في سابق معرفة خفيفة كده، فقال لي يا عبد الرحمن لو هتحضر اختصاص حضره في الجامعة. نصحني بكده، قلت له حضرتك؟ قال لي انا في الجامعة اللي انت فيها بحضر في تخصص الاطفال، ما بحضرش مثلا في وزارة الصحة ولا كده. فدي نصيحة للاطباء. وانت تستنتج هنا من كده تستنتج ان الروح والشعلة بتاعة التعليم اللي عنده، ان انا عاوز اتعلم وعاوز حاجه جديده، واخدها عاوزها من فوق خالص، عاوزها من الجامعه، عاوزها من تحت الاساتذه بتوع الجامعه. فاهم انت؟ مش مجرد اي مستشفى حكوميه ولا مستشفى تبع وزاره الصحه يعمل فيها الاختصاص، لا، ده الراجل كان عنده طموح عالي. واذا سالتم الله فاسالوه الفردوس، ده الطموح العالي، وان معالي الامور الناس اللي تطلب معالي الامور دي واللي عندها حماسه، وده مش بعيد عنه. انتوا شايفين حياته الطفوليه كانت ازاي، والحاله الماديه، وابوه عرف كيف
ان هو يعني يصرف على الدكتورين دول. طبعا اتذكر يعني الدكتورين دول كانوا ممكن مثلا ناس كلت وكل حاجه، كانوا هم ياخدوا المواعين ويغسلوها بنفسهم، يغسلوا المواعين، الدكاتره دول يغسلوا المواعين. تمام. سبحان الله، ما اجملهم من دكاتره، ما اجمل تربية الحج عبادة. الناس دي يعني ربنا يحفظها، الناس دي وإن لم الواحد لم يختلط بها، ولكن يعني الحاجات اللي سمع عنه أو الحاجات اللي عمره ما هنساها طول حياتي. أنا سايب المحروسة لي 10 سنين والحاجات دي من زمان علقت في دماغي. فحتت كده، نقاط كده يعني. تستفاد إيه من الموضوع ده؟ تستفاد إيه؟ تستفاد إنك أنت بأقل إمكانيات عندك تبذل قصارى جهدك. تستفاد إنك عندك أمل. المؤمن لا ييأس، مؤمن لا ييأس. وهزي إليك بجزع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. واحدة حامل هتهز نخلة وفي الآخر سقطت النخلة. حرمة بالتركي اللي هي البلح والتمر ده. سبحان الله. اعمل اللي عليك، ما تيأسش، اشتغل بأقل إمكانيات، يبقى عندك هدف سامي. تواضع مع الناس، يبقى أنت عندك تواضع مع الناس، وانزل لطبقات المجتمع. خليك أسوة حسنة، وريهم أنت الدكتور إن هو يعني زمان جد فؤاد ده. يعني هقول لكم على حاجة، قال لي رحت في مرة كشفت عندي دكتور، فدكتور لقيته بيكلمني بطريقة وحشة، ولا عامل فرق سن ولا عامل بتاع، وبيزعج وكده. ايه يا اخوانا في ايه؟ فراح قال له ايه جدي، شوف قال له ايه. قال له انت تعرف يا دكتور انت كلمة طبيب يعني ايه؟ قال له يعني ايه؟ قال له جاي من كلمة الطبطبة، يعني الطبطب المفروض علي على ظهري، مش تزعج فيا وتحترم السن. يعني كان مربي فاضل جد فؤاد الله يرحمه. فإن بنشوف النماذج ده، لو انتم بتشوفوهم يعني الواحد ده انعدام ايمان. الناس دي عندها انعدام ايمان، واللي عنده انعدام في الايمان واللي عنده تكبر، اوعى تاخد علم ولا تروح تكشف عند واحد عنده كبر ولا واحد، لان اللي عنده كبر دي ما عندهوش علم. اللي يبقى عنده علم ما يبقاش متكبر على الناس ولا كده، واللي ما يبقاش عنده ايمان يبقى انت بالنسبه له في 60 داهيه. يبقى هو مش بيكشف عليك علشان مصلحتك انت، ده هو عشان جيبه هو، عشان ياخد منك الفلوس. لو هو عنده ايمان هيخاف عليك. الايمان مهم، والعلم مهم، وعدم التكبر مهم. انزل انت يا طبيب، خليك كده تحت طبقات المجتمع، وخليك اسوه حسنه ليها كده، وقدوه حسنه ليها كده، بدون ما تشعر كده انت بتاخد ثواب. وفي ناس عبد الرحمن اخذ الناس دي قدوه مثلا من غير ما يحسوا. ممكن يوصل لهم الفيديو ده يقولوا ايه عبد الرحمن كيف عرف الكلام ده وده وده وده، ولكن في ناس انت يا طبيب انت ممكن تكون بتتبعك وانت مش حاسس. ناس شايفاك كده في المجتمع وانت مش حاسس. شوف انت بتكشف على كم واحد في اليوم. شوف انت ممكن تكون انت مثل لكم واحد في الحالة الاقتصادية الزفت القطران اللي الناس عايشة فيها ده كله، عاوز يبقى دكتور، فشايفينك انت مثال. فما تبقاش مثال سيء، اوعى تبقى مثال سيء. انت محاسب امام الله، والمرضى بتوعتك كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. خليك مؤمن، خليك تقي، لا تتكبر عليهم. يعني حبيت اقول قصة الدكتورين حسن وحسين، ربنا يحفظهم ويبارك فيهم ويجعل شفاء الناس على ايديهم. السلام عليكم.